السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 5 بالنسبه لا جيستيون فينانسيير. كنا ديجا بدينا في لي كريتير دو شوا دانفستيسمون. ديجا شفنا لافان، شفنا لو تو انترن دو رونتابيليتي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لانديس دو بروفيتابيليتي، وغادي نشوفوا ان شاء الله لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي. نبداو بالانديس دو بروفيتابيليتي. شنو هو الانديس دو بروفيتابيليتي؟ هو واحد لا ميزور، il mesure le profit induit par une dirham du capital investi. يعني كنشوفوا كل درهم في الانفستيسمون ديالنا شحال كترجع. اللي كنديروا الانفستيسمون ديال درهم شحال هو الغوتور ديال هذيك درهم، يعني شحال الغوتور ديال شاك درهم في الانفستيسمون. هي il mesure l'avantage relatif susceptible d'être retiré d'un projet d'investissement. بالنسبه كيفاش كنختاروا البروجي دانفستيسمون على حسب هذا لو كاركتير. il consiste en caractère de rejoute pour tous les projets de l'indice inférieur à 1. يعني ملي كنحسبوا هذا الانديس دو بروفيتابيليتي وكنلقاو قل من واحد inférieur à يعني à rejeter، يعني هذاك الانفستيسمون ما كنديروش. الا كانوا عندي جوج ديال لي انفستيسمون، الانفستيسمون A مع الانفستيسمون B، كناخذ لا بلوز إلفي. يعني الا كان عندي الانفستيسمون A لقيت فيه مثلا 1.2، الانفستيسمون B لقيت فيه 1.4، كناخذ B، يعني كناخذ لو بلوز إلفي. بالنسبه للفورمول ديال لانديس دو بروفيتابيليتي هي هذه، هما لي كاش فلو اكtualisé، يعني le cash flux actualisé, la somme des cash flux actualisés sur l'investissement initial. نديرو نفس l'exemple. هذا l'exemple فاش حسبنا لا في ان ا، وحسبنا فيه ديجا لي كاش فلو وحسبنا لي كاش فلو اكtualisé. انا نستعملو هذا لو طابلو باش نحسبوا سميتو، باش نحسبوا لانديس دو بروفيتابيليتي. بالنسبه ديجا للكابيتال انفيستي كان هو 160,000 درهم، وفي هذا سميتو هذه الدوني اللي كاين في هذا الطابلو هما اون ميليي. يعني ملي كنلقى هنا 55.72 كنضربها في 1000 درهم، كنضربها في 1000 حيت هذا الطابلو بلي ميليي. سي بون. يعني باش نحسب هنا ديجا كيفاش حسبنا لافان، قلنا ان لافان هي سميتو l'investissement initial، يعني moins l'investissement initial plus les cash flow actualisés. هنا حطينا لي صوم ديال لي كاش فلو اللي لقيناهم في لو طابلو، ضربناهم في 1000 حيت في هذاك الطابلو كاين عندنا لي نومبر بالالاف. سي بون. وباش نحسبوا لانديس دو بروفيتابيليتي، لانديس دو بروفيتابيليتي كما قلت لكم هو لا صوم دي كاش فلو اكtualisé سور l'investissement initial. الا حسبنا هذيك، الا رجعتي هنا سميتو الطابلو، المهم هاد الطابلو ترجع للبارتي اللي داز تلقى كيفاش حسبنا هادشي ديال لي كاش فلو اكtualisé. ملي كنحسب هاد لي كاش فلو اكtualisé، هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا، نجمعهم ب5 وكنضربهم في 1000 كتعطيني واحد المونطو ديال 270,850. هذا هو لي صوم دي كاش فلو اكtualisé مقسوم على الانفستيسمون انيسيال اللي هو 160,000 درهم، وكتعطينا ان الانديس دو بروفيتابيليتي هو 1.69. سولا سينيفي كوا؟ يعني شنو كيعني هادشي كيعني ان ملي كندير لانفستيسمون ديال واحد درهم كنرجع درهم ديالي، وكنرجع من فوق هذيك درهم 0.69 درهم، 0.69 درهم. يعني كل درهم كندير لها لانفستيسمون كنرجع هذيك درهم ديالي، وكنرجع كوم سور بلس 9.6 درهم. سي بون. هذا بالنسبه لانديس دو بروفيتابيليتي. دابا نمشيو لا ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي. بالنسبه لهذا لو ديلي هو اون ديلي، يعني ملي كنقولوا اون ديلي يعني هو ميزوري بار لو طون، يعني كيكون معبور هي واحد المده زمنيه، يعني اون ديلي. هذا لو ديلي شنو هو هذا لو ديلي؟ هو دوك لو ديلي دو كيل لو مونطون كومولي، يعني كومولي يعني العام الاول كنزيدو العام الثاني، ابري كيجي العام الثالث كنزيدو هذاك لا صوم وكنزيدو العام الثالث، يعني كومولي كما كتشوفوا في الستاتستيك وبزاف ديال الحوايج. يعني الكاش فلو كومولي يعني لو مونطون كومولي دي كاش فلو اكtualisé اي ايغال او مونطون دو كابيتال انفيستي. يعني في هذيك اللحظه فاش يكونوا لا صوم ديال لي كاش فلو كيساوي هذاك لانفستيسمون انيسيال، هنا كنديرو انه واحد لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال، يعني باينه حيت وصلنا هذوك لي كابيتال، يعني الكابيتال رجعناه، وداكشي اللي غيكون مورا هذاك لا ديلي غيكون كوم سور بلس ديال
لانفستيسمون. بالنسبه كيفاش كنختاروا بهذا سميتو بهذا الكاركتير، اون كونسيست اون كاركتير دو ريجوت، يعني هذاك ما غاديش نديرو هذاك البروجي الا كان لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال سوبيريور à la norme fixée par l'entreprise. مثلا الا قالت l'entreprise هاد الانفستيسمون اللي غنديرو راه لا دوغي ديالو 5 ans، يعني 5 سنين، وحسبنا لا ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال لقيناه 6 سنين، يعني هو كبر من هذاك لوطو اللي يدوز عندي هذاك الانفستيسمون. يعني هذاك الانفستيسمون ملي كندير الدراسه وكنلقى هاد الحاجه يعني اروجيتي ما غاديش نديرو. سي بون. اون ايفي دو كومباريزون انتر دو بروجي، كما كنديرو ديما اللي عنده واحد البروجي ا مع واحد البروجي بي، كناخذ اللي عنده لا ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال لا بلو كورت، يعني سي نورمال. يعني الا درت واحد المشروع غادي نشوف نرجع هذاك الكابيتال في واحد المده زمنيه قليله، هذاك هو لافونتاج انك ترجع الكابيتال ديالك في واحد المده صغيره. بالنسبه لهاد لي كاركتير 4 اللي شفناهم، الوحيد اللي كناخذو فيه الصغير هو لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال. بالنسبه لافان كنا كناخذو الكبيره، بالنسبه لشنو اخر، بالنسبه لانديس دو بروفيتابيليتي كناخذو الكبير، بالنسبه لو طو انترن دو رونتابيليتي كناخذو الكبير، ولكن بالنسبه لانديس دو ريكوبيراسيون دو كابيتال ولا لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال كناخذو لا بلو كورت. سي بون. واني واحد الشرط باش انا نقول هذا زعما هذا الكاركتير باش نتحققوا لوتيليزاسيون دو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال était en caractère de sélection n'est valable que pour les projets à durée de vie identique. يعني ملي كنقول البروجي او البروجي بي خاص تكون عندهم واحد المده زمنيه اللي هي بحال في الاول. يعني كنقول انا البروجي او بي عندهم واحد المده ديال 5 سنين ديجا في الاول، ولا 6 سنين ولا 7 سنين. يعني هذاك لا دوغي دو في ديال لي انفستيسمون خاصها تكون ايدونتيك باش ناخذ بعين الاعتبار هاد لا ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال. كيفاش كنحسبوا؟ غناخذوا نفس الطابلو. اشنو زدنا هنا؟ زدنا لو كومولي. هادشي كلشي اللي كاين في هاد الطابلو ديجا شفناه. كيفاش حسبنا لي كاش فلو غتلقاو في لي فيديو اللي قبل. لي كاش فلو اكtualisé غتشوف لي فيديو اللي قبل باش ما نطولش في الفيديو. اشنو زدنا هنا هو لي كاش فلو اكtualisé كومولي. انا كنحطوا الانفستيسمون انيسيال كما قلنا هو 160 الف، وبما ان هاد لو طابلو كاين بالالاف غادي نحطو هنا غير 160. هذا هو الانفستيسمون انيسيال وكنحطو هنا. كنجي كنقص ليه لو كاش فلو اكtualisé ديال لاني 1 باش تعطينا هاد لو مونطو اللي باقي بموا، يعني باقي ما رجعناش لو كابيتال انفيسي. كنجي هنا كنزيد ليه هاد المونطو، حيت هنا كاين ناقص كنزيد ليه هاد المونطو كيعطيني هاد المونطو. سي بون. كنزيد ليه هاد المونطو كيعطيني هاد المونطو. هاد المونطو باقي نيجاتيف، يعني باقي ما رجعناش لو كابيتال، يعني عامين الاولى باقي ما رجعناش لو كابيتال. زدنا ليه هذا ديال العام الثالث، زدنا ليه هذا ديال العام الثالث عطاتنا واحد النومبر اللي هو بوزيتيف، يعني صافي لو كابيتال ايتي ريكوبيري. وين دابا شنو غناخذو هنا؟ كاين نيجاتيف وكاين هنا بوزيتيف. يعني امتى دات لا ريكوبيراسيون دو كابيتال؟ دات لا ريكوبيراسيون دو كابيتال في عامين وشي حاجه، حيت هنا 3 عامين باقي ما رجعناش 3 سنين رجعنا وبكثر، وكاين واحد لو سور بلوس. يعني امتى دار لا ريكوبيراسيون دو كابيتال؟ كاين ما بين عامين و 3 سنين. انا باش نحسبوه كنستعملوا بحال قلتي شي حاجه بحال البروطا. سي بون. نعطيكم لي كالكول باش كنحسبوه. هنا كنديروا 2 زون. علاش 2 زون ديجا؟ حيت هنا في عامين فاش كاين عندنا نيجاتيف وفي العام الثالث كاين بوزيتيف، يعني كندير 2 زون، حيت 2 زون كاينه 100% باش نرجعوا الكابيتال كاينه عامين وشي حاجه. هذيك شي حاجه كيفاش كنحسبها؟ كناخذ هذا النومبر اللي هو نيجاتيف عندي هنايا، هذا اللي كان في الكومول اللي هو نيجاتيف، اخر نومبر اللي هو في الكومول نيجاتيف، وكنزيد ليه هذا المونطو ديال لي كاش فلو اكtualisé ديال العام الثاني، ديال العام اللي كيكون من بعده، يعني سويفون. يعني كندير ناقص، وهذاك ناقص كنحيدو، كندير 52.38 مقسوم على 71.90. هنا لو مونطو خاص نورمالمون نردهم للالاف، يعني نضربهم في 1000، ولكن الا ضربت في 1000 الفوق ولتحت غادي نختزل بها عاوتاني غادي تمشي. يعني هنا الكابيتال ولا المونطو في الكومول اللي كيكون نيجاتيف، اخر واحد كيكون نيجاتيف، وكنزيد ليه الكاش فلو اكtualisé ديال العام اللي كيكون من بعده وكنضربو في 12. انا تعطينا ان هاد لو كابيتال اي ريكوبيري في عامين و8 شهور تقريبا وشي حاجه، تقريبا 9 شهور. انا باش تحسب هذا تحسبها بلا فورمول باش كتعرض لي موا سميتو لي جور. الا شفنا شحال من جور كاين عندنا في الموا هو 30، غدير لي علاقه لنا واحد كيعطيك 30 يوم و 0.74 كتعطيك شحال
من جور غادي تجبد لي جور ديالك. الا بغيتي مثلا تقول راه شحال من اني، شحال من موا، شحال من جور، سي بون. غنكونوا سالينا هاد لو بارتي ديال لي كريتير دو شوا دانفستيسمون. يعني شفنا 4 ديال لي كريتير، شفنا لافان، شفنا لو طو انترن دو رونتابيليتي، شفنا لانديس دو بروفيتابيليتي، وشفنا لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال. يعني عفوا راه نورمالمون خاصني ندير لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال. المهم بون كوراج، ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد. الا استفدتي في هذا الفيديو ما تبخلش على صحابك وبارطاجي معاهم، وما تبخلش على راسك ودير ابوني باش ان شاء الله الفيديو الجاي تشوفوا الفيديو الجاي ديال ليبيزود نيميرو 6 اللي غيكون عباره عن اكزرسيس ديال هاد لابارتي. وبون كوراج الله يعاونكم.